بسم الله الرحمن الرحيم. اسمي دينا صلاح الأحمر، سنة تانية. هقول زجل مألفاه اسمه علشان تعيشي. ونموت نموت علشان تعيشي، وانتي برضو ما بتعيشيش. عاوزاني اسكت وانا صوتي سايل، وعشان سكوتي ما تسمعيش. يا ادي شقالين يا بلدي مش طايله، العشه مايله والعيشه غاليه، وصرخه العيان دي عاليه. وازاي تكون مناسبه يا شغلانه بيكي وظيفه خاليه؟ ليه بتسمعيهم لما يرجوا ان ده كلام اجنده؟ ده حبي ليكي وخوفي انك ما تشوفيش. خلي الرصاص يكون مصيري، بس اعرفي يا حبيبتي اني ما خنتكيش. عارفه زبالتك ده بياكلها عشان جعان، ما تقولش رايك عيش جبان. طبل في قنواتك تبان، والفن رازع على الودان، مهزومه ماتت من زمان. ليه بتسكتي لهم لما يتهموني اني حلمي ان هج، لما يوشوا انه قاسي ما حبكيش؟ كل الحكاية انك اساسا مش مكانك، واني جنيت من اشتياقي وطول غيابك. وانتي فين؟ ما بترجعيش. راحت فلوس ابو العيال على الدروس، بطلنا نعمل لك تروس، وشقانا في بطون التيوس. ده ملك شعبك طب بيع ودوس، رغم اني دايس عمري ما في يوم هبقى يائس. خليه يشوف وما تقوليش، وان كان كلامي فده اللي بينور طريق. وانا مش هسيب ابدا طريق، ومش هسيبك ما تقوميش. انا مش هسيب اللي يقول يا عم هتخلص بكام، دي قريبة الباشا الوزير، شوف المدام. ده كلامنا بقى اسوأ كلام، وبقيتي جارية عم سام. كل اللي مات مات والسلام، ليه القصاص والدم عندنا مش حرام؟ عبارة ماشي، في الثورة ماشي، مسبيرو ماشي، في القطر ماشي، والصايم اللي على الحدود واللي اتحرق في الرابعة ماشي، والشرطي اللي بيأدي واجبه ضد المجرمين ماشي. ماشي يا غالية نهون وانتي ما ترخصيش. حكيلك انا بقى عن اخويا وجعه السكات، قال لي انه هيغير مسيرتك واني مش عاجبه اللي فات، كل اللي فات. قال لي رايح يصحي حلمه، هو اللي مات. من يومها اصبح قلب امي مسكن اهان، راح اللي راح علشان عيونك، وانتي فيه ما بتسأليش. مات اللي مات علشان تعيشي، اياكي انتي لما تعيشيش.